لك عمي احنا مو مال حكم، لو يجي محمد العربي عمي انطوها، لك انطوها وخلصونا خلنا نرتاح. اذا انت مو قد الحكم سلموها الحكومة عمي لاهلها، اهلها السنة نحكيها بالقلم العريض، احنا الشيعة مو مال حكم، والله مو مال حكم. انا ارجع واكرر واقول وابقى مصر، لن يستقر العراق ولن يهدى العراق ولن يرجع شرف العراق وكرامة العراق اذا ما يجينا حاكم عسكري وسني، وشرط الا سني، اذا مو سني ما ترجع شرف. انه السنة بثقافتهم رجال دولة، يعني يستحرمون، يعني يميز بين الحلال والحرام، ما يدخلون في متاهات، قاسين بالعدل بالحكم. فتشوفهم مو بسهولة، يعني موضوع البوق مو يمهم، موضوع المخدرات مو يمهم، ما يشكلون ميليشيات السنة، وبنفس الوقت يخاف.